السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في احسن صحة واحسن حال. فيديو التعقيم. قبل ما نبتدي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم صل وسلم عليك يا حبيبي يا رسول الله. ما تنسوش تصلوا على رسول الله النهارده. هنبتدي الفيديو. ما تنسوش اللايك للفيديو، ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلكوا كل جديد مني. في ناس كتير قالوا لي لا، غسالة ارسطو ل10 افراد مفيش فيها برنامج يغسل الخضار. يا جماعة والله الفني هو اللي قال لي ان البرنامج ال7 دقايق ده لشطف الاطباق قبل لو في حاجه لازقه فيها اي حاجه، فمش بتسحب لا زيت ولا مسحوق. فانا سالته هو ينفع اغسل فيها الخضار والفاكهه على البرنامج السبعة رقم 7؟ وهو بيبقى 8 دقايق 7 دقايق في الحدود دي، يعني هو برنامج رقم 7. هي رسالة الرسم هي دي. تمام، ال10 افراد. فقال لي ايوه بتغسل الخضار عادي وتحطيه فيها، المهم ما يكونش حاجه فيها طين عشان ما تسدش المواسير. طيب تكون ايه حاجات كده مفيش حاجه فيها طين، يعني حاجات تبقى كده. طيب انا هعمل ايه دلوقتي؟ طبعا انا مش هينفع احط مثلا بطاطس، لان البطاطس فيها طين هتسد الماسوره وهتسد المصفى والغساله هتبوظ. لكن ليمون، فلفل، خيار، جزر، طماطم، بتنجان صغير، بتنجان كبير، اي حاجه من الحاجات دي ينفع انها تتغسل. طبعا هحط الطماطم، طبعا هشيل العروه الخضراء دي، هشيلها في الكيسه وابدا اشتغل عادي هنا، وابدا اشتغل عادي خالص مفيش اي مشكله. واحط الحاجه في الغساله والغساله هتغسل وكله تمام التمام. طبعا الفيديو اللي فات انا الخضار ده جبته منين؟ جبته من عند الدمنهوري، وبعدين ده في محطة مصر يا بنات، بيبعت اونلاين عادي والتوصيل ب10 جنيه تقريبا لأي مكان. هحط الحاجات دي بقى كلها في الغسالة قدامكم دلوقتي. بصوا اهي الغسالة فاضية مفيش فيها اي حاجة. هبدأ احط الخيار. انا بس ايه يعني، انا هحطه دلوقتي، وهل مش هغسله تاني؟ لا، هشطفه تاني قبل ما اكل طبعا. بس يعني بمنع بقى التلامس، لان في على فكرة الفيروس، يعني ربنا يعافيكم، فعلا منتشر جدا وبالذات في اسكندرية. انا مش عارفة ليه يعني، بس هو بالذات في اسكندرية. فانا هبدأ احط كل الحاجات هنا اهي. واحط الفلفل. تمام بالشكل ده. طيب اللي تحت بقى ينفع احط كده؟ ممكن يقع. فانا هعمل ايه؟ طبعا هنشيل دي خالص، ملهاش لازمه معانا. هبقى عايزه اي حاجه مفتوحه عشان احط فيها الليمون والحاجات دي، لان انا لو حطيتها هنا دي واسعه هتقع. هنا يا بنات حطيتهم في مصافي اهو. تمام، بصوا هنا بقى كمان اهو. طبعا مفيش اهو مسحوق ولا حاجه. ونبدأ نختار البرنامج رقم 7. تمام. هنا طبعا يا بنات بصوا انا نضفت الخضار. تمام اهو، يعني نضفته بس شلت منه الحاجات اللي مش كويسه، اللي المفروض اللي هو كده. طبعا الخضار هيتغسل لوحده، الورقيات لوحدها، مش هينفع تتحط في غسالة الاطباق علشان الطين اللي فيها. وهنا برضو تمام، كله هخلصه ونشوف هنعمل ايه بعد كده. هنا يا بنات بصوا. طيب البصل لو فيه بقى ورق، انا بشيل الورق كده اللي هو يعني سايب، اللي هو كده بحطه في الكيسة وبحط البصل زي ما هو نضيف. طبعا كل بصوا البهدله دي هنلمها كده.
القرنبيط انا قطعته اهو كله كده، وعلى الباسكت. مفيش بخار، مفيش اي حاجه. طبعا دي نظافه اوليه، مش هو ده التنظيف اللي انت هتاكلي بيه الخضار بتاعك، بس ايه اسمك نظفتيه من مسكه الايد. تمام. ده الفيديو بتاع النهارده يا بنات، يا رب يكون اعجبكم. هو اتسألت كتير برغم ان انا نزلته قبل كده ان الخضار ما بيتعقمش في الغسالة او مش بيتغسل. والله بيتغسل، والفني اللي قال لي كده مفيش حاجة عليها زيت، مفيش صابون، مفيش سخونية، مفيش اي حاجة. استنوني الفيديو الجاي ان شاء الله. الخضار اهو يا بنات، بصوا انا نقعاه هنا في ميه بخل. الورقيات ما تحطوهاش في غسالة الاطباق عشان الطين اللي فيها ما يسدش الصرف ولا يسد المصفى. ده الفيديو بتاع النهارده، يا رب يكون عجبكم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه في امان الله. ما تنسونيش بالدعاء بالستر والصحه وراحه البال ورضا ربنا واهلي وكل حبايبي. استنوني الفيديو الجاي. اللهم صل وسلم عليك يا حبيبي يا رسول الله. في امان الله، مع السلامه.